لكل زمان له اهتماماته. قضية الشيلات هذه، الشباب يعني لعل الفتوى الأخيرة لك شيخ كانت لها أثر عند الشباب. الشيلات طبعا أصبحت بديل مثل ما قال الشيخ الشيء المباح يعني، وكلنا بحاجة لها يعني ترويح النفس في السفر وفي الأفراح وغيرها. طبعا الكل يعرف أنها إذا كانت من غير معازف، الموسيقى إذا كانت فيها موسيقى هذه حرام. لكن النقطة الشيخ اللي ذكرتها والشباب بس يعرفونها قضية خلافية، لكن يرغبون في قضية الأدلة الشرعية والأقوال العلماء فيها من باب الاطمئنان فقط. الآن أنت ذكرت يا شيخ قضية المعازف، ذكرت الإيقاعات والدف. أظن في الفتوى يا شيخ تفسيرك للإيقاعات الآن وقع خلاف، والله الشيخ يقصد الإيقاعات اللي هي أصوات البشرية، والبعض قال لا ما يقصد هذا، يقصد الإيقاعات اللي هي الطبول. فالشيخ بقينا منك تكرما رأيك فيها وأقوال العلماء فيها وتفسيرك للإيقاعات وللدف فيها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وش حكم الملح؟ حلال. طيب وش رأيكم لو واحد سوى لك كبسة حط فيها كيلو ملح؟ هذا مجرم، هذا بيرفع ضغط الله يجي اللي معه. هذا مجرم. هذا من المفسدين. لأن هذا مدخل يا إخوان. تعرفون الشرع ورد فيه إجازة له. قال الله تعالى في شأن الصحابة الذين خرجوا إلى المسجد والنبي يخطب، قال وإذا رأوا تجارة أو وش اللهو اللي رأوا؟ الطبول اللي معه كانوا يقرعون هذه التجارة إذا دخلت عشان يعلمون الناس ترى شو اسمه التجار وصلوا والإبل وصلت المحملة بالتجار. اللهو هذا إذا أكثرنا منه ضيعنا أنفسنا والشباب، وإذا أقفلنا بابه كله وقلنا حياتنا تصير جد خسرنا كثيرا من شبابنا ومن تجارنا. ولذلك من إخواني في الزمن الأول كانوا يقولون لا تطيعون أهل الكوفة في النبي ولا أهل المدينة في السماع. إيش معنى أهل المدينة في السماع؟ اسمعون لأنهم بيئتهم تجار. المدينة صارت عاصمة الدولة الإسلامية وصار فيها تجارات وصار فيها، فهمتم ولا لا؟ والوسط خير. النبي صلى الله عليه وسلم حرم تحريما ما فيه لبس المعازف. لا يكونن أقوام من أمتي يستحلون الحرى والحرير والخمر وش بعد؟ والمعازف. فعندنا يا أحبابي الآن الشيلات الآن اللي نشوفها بالإبل وفي غيره، الشيلات الآن أغلب اللي فيها مدح، هذا اللي نشوف، وأحيانا يعني يصير فيها حكم يصير فيها شعر زين مرة. فنقول يا طويل العمر أن الشيلات هذه إذا برئت من المعازف وصارت معانيها جيدة أو معانيها مدح، حتى مثل ذا اللي يمدحون الناقة برطمها كذا ورقبتها كذا، ليه؟ لأن الناقة الآن أصبحت عندهم شيء مهم، يعني قيمة ناقة تجوز الواحد 10 حريم، تجوزه ويا عيال السنة هرب عيش. أي هو يا عيال، هو يا عيال ولا لا؟ نعم. ها؟ الآن الناقة يا أخي بعض النوق تسوى 10 ملايين. 10 ملايين. ترى أخذت المدح كله، ما عاد أحد يمدح الحريم الآن، يمدحون الناقة. رقبتها كذا وخدتها كذا وبرطمتها كذا وسبلتها كذا. هذه المسألة الآن تريد أن تمنع الناس، تمنعهم عن أمر محرم، لكن أمر الآن جائز ولهم في السعة. وهذا يا إخواني أنا كنت أول أشدد في تحريم الورق هذه. أول ما
ابتليت بالفتوى كنت. لكن حقيقة اليوم رحت وشفت العسكر قاعدين للدفاع المدني رابطون 24 ساعة ما لهم شغل الا الورق، ولو ما يلعبون ورقات تسابوا وجلس كل واحد منهم يعارض الثاني. انا اقول الورقة خفض ورق خلهم يلعبون ورقة، بس كلها لا تظالمون، لا تشاتمون، لا تلهيكم عن الصلاة، لا هيك بالحواجز اللي انتم والباقي خلهم يلعبون قاعدين العسكر ما عندهم شغل العسكر. بعدين تجي تقول له ورقة حرام. طيب وش نسوي؟ اقرأوا قرآن. واحد من مشايخنا جاء وقال وش نسوي يا شيخ؟ احنا جالسين في الليل وفي النهار مداومين قال اقرأوا قرآن. هذا العسكر في القرآن. لازم انك انت تعالج الناس بالشيء المناسب لهم. هذه وجهة نظري انا، وقد اكون مخطئ وانا اقبل النقد. واذا جيت عند المشايخ انا اقول لهم مثل ما اقول لكم، لان نتناقش احيانا. انا اقول والله هذه وجهة نظر. انا وجهة نظري ان هذه الاشياء المباحة اذا ما ضيعوا اوقاتهم عاد فيها ولا اشغلتهم عن الصلاة، عرفت، ولا اذوا بها الناس، انها مباحة. يعني انا مثلا امسك لي خط وبسمع لي بعض القصائد الجامعة. انا سمعت قبل امس قصيدة يقول فيها طبنا ومن طيبنا سترت يقول مصايبنا. انا اعجبتني جدا، تمنيت لو اني حافظها. يقول عن عيالها عيالنا والعود شايبنا، يعني ان نكرم جارنا ونكرم اللي خطر علينا ونكرم يعني عوايد العرب الزانه اللي تصنع العيال وتعلمهم باخلاق الرجال. هذه طيبه يا اخي، خلهم ينشدون. تلحين نونية ابن القيم. اي نعم، تلحين نونية ابن القيم مثل ما قالوا نونية القحطاني. وش اللي يمنع من هذا؟ أنا ما أشوف في هذا شيء. أنا أشوف أن هذا إذا كان الكلام طيب وأن السلم من الأشياء اللي حرمها الرسول، المعازف، سلم من المعازف اللي حرمها الرسول صلى الله عليه وسلم، أنا في نظري أنه جائز، وأنه يدخل في قول الله تعالى وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليه وتركوك قائمة. حط اللهو وش قرينة؟ قرينة التجارة. فما نريد يا إخواني أيضا أن حياتنا كلها له، ولا نريد أن نشيع الفاحشة ونجيب كلام خايس نحطه له، ولا نريد يا إخواني بارك الله فيكم أن تدخل المعازف في اللهو. هذه تقريبا وجهة النظر اللي عندي. والله يا إخواني هذا اجتهاد ما أقول، ولذلك أنا أسمح لكل واحد يخالفني الاجتهاد. ما عندي أنا يعني تعصب ولا، هذا اجتهاد، وهذا الذي أفتي به وأراه. إن رأى أحد خير يعمل به، رأى الخير لغيره. يجيني عاد واحد سأله يقول أيهما أفضل، شاب جاد ما يسمع له ما بل القرآن والحديث والسنة وكل شيء، ولا شاب يسمع لناشيد؟ قل لا والله اللي بيسمع القرآن والسنة ودائما على إذاعة القرآن الكريم وإذاعة نداء الإسلام وعلى قنوات المجد والأثر والرشد وغيره، هذا أفضل من راعي الأناشيد. لكني أقول راعي الأناشيد مو واحد بس، ما أقول إنه أفضل من غيره. شيخنا نعم، الآن نفهم من الشيخ عبد الرحمن واجد. الغداء جاهز والبيت بيتكم. الله يعزك. اليوم ودوم. الله يعزك. وشوف ما عندنا إلا تكلف. الله يعزك. هذا طال عمركم سفيركم في السعودية. الله يعزك. ومن أبرك ما نكرم مثل هالجهة الطيبة. الله يبارك بيتي وبيت الشيخ عبد الله كل جوت مفتوح لكم. جعل طويل. تفضل يا شيخ عبد الله ولا احنا نبي الشيخ عبد الله بعد الغد. ما يخالف. موجود. الله يعزك.